الاخوان هادشي ولا خطير، انا ما تيقتش راسي، راه الحياة ولات سهلة بزاف غير اللي ما بغاش يتعلم. فالا جيتي لهذا الموقع Google AI Studio، اختاريتي build، غادي يطلع لك هذه الواجهه. هنا يمكن لك تكتب اشنو بغيتي تصايب، مثلا تطبيق ولا موقع. وهنا كتبت ليه باش يبني لي واحد ال website اللي سميتو Hug Me. الفكرة ديال هذا الموقع انه المستخدم يعطي جوج تصاور، تصويره وهو صغير وتصويره وهو كبير. والدور ديال الموقع انه كي générer واحد التصويره ديال المستخدم هو كبير كيعانق راسو وهو صغير. وهذه هي ال prompt اللي طلبت منه باش يستخدم. نكليكيو دابا على run ونتسناوه يصايب لينا الموقع. هنا كيبني لينا الموقع، راه ما بقيتيش محتاج انك تعلم ال coding ولا شي حاجه، ال AI دابا ولا يمكن ليه يدير اي حاجة في بلاصتك. هنا بنى لينا الموقع في اقل من دقيقه. نجربوا دابا الموقع ديالنا. هنا عطيتو التصويره ديالي والتصويره ديال ولد اختي، غنضغط generate، تسناو نشوفوا النتيجه. وكانت هذه هي النتيجه، generate لي واحد التصويره اللي بسرعة فائقة. يمكن لي انني ن télécharger ها ولا يمكن لي انني نصايب واحد ال image واحدة اخرى بهذه الطريقه. ها انا télécharger تها، راه نشوفوها كما كتشوفوا. بالمناسبة راني حاط لكم واحد الدليل كيفاش تستخدم ال AI، يمكن لك télécharger فابور، غادي تلقاو الرابط في ال profil ديالي. ما تخليش فرصة تضيع عليك، واستغل الذكاء الاصطناعي في الخدمة ديالك ولا في القراية ديالك، لانه هذا هو المستقبل. ما تنساوش تكتبوا لي في ال comment على اش بغيتينا نهضر في الفيديو الجاي.